بسم الله الرحمن الرحيم. طلاب الأعزاء، أهلا وسهلا بكم جميعا. اليوم إن شاء الله سنكمل باقي المحاضرات بخصوص Post Operative Complication of Surgery. هنبدأ على بركة الله بالهيكب اللي هو ما يعرف باللغة العربية الزقزقة. يعني المريض بعد العمليات بخش في مرحلة بصير عنده زقزقة أو ما بقولوا أحيانا زغطة. لو جينا تعريف الهيكب بنقول هيكب are intermittent spasm of the diaphragm، يعني عبارة عن تقلص متقطع في الحجاب الحاجز causing the sound، بطلع له الصوت الهيك، من هان أجت اسم هيكبس، بإخراج صوت that result from the vibration of closed vocal cord، اهتزاز للفوكال كورد الحبل الصوتي as air rushes suddenly into the lungs، بصير دخول صوت فجائي إلى الرئتين يصدر عنه هذا الصوت الذي يسمى الزقزقة أو الزغطة. من الأسباب المباشرة لهذا الشيء irritation of the phrenic nerve between the spinal cord and terminal ramification on under surface of diaphragm، بصير هناك تهيج للفرينك نيرف ما بين الحبل الشوكي and terminal ramification of under surface of diaphragm في الجزء السفلي أو الوجه السفلي من الحجاب الحاجز. directed extended أو distended stomach، بصير distended تمدد في الاستومك في المعدة، بصير كمان peritonitis التهاب في الحجاب الحاجز، وabdominal distension pleurisy tumors pressing on nerves، بصير انتفاخ للبطن وتورم في العصب تاع الديافراغم. indirect toxemia ويوريميا. indirect toxemia بصير تسمم غير مباشر لهي المنطقة، ويوريميا اللي هو مشاكل بولية. indirect toxemia on uremia reflex exposure to cold، ردة فعل للتعرض للبرد drinking very hot or very cold liquids، تناول السوائل الساخنة كثيرا والباردة كثيرا، وintestinal obstruction ممكن كمان من أسبابها الintestinal obstruction يعمل هيكب. يبقى انتفاخ المعدة والتهاب الحجاب الحاجز وانتفاخ البطن والتوكسيميا واليوريميا والتعرض للمشروبات الساخنة جدا والباردة وانسداد معوي ممكن يكون أحد أسباب الهيكب. الكلينيكال مانيفستيشن، العلامات التي تظهر الهيكب audible هيك بيكون الصوت audible يعني كثير هيك وكأنه زي الطبل. distress and fatigue التوتر القلق distress and fatigue التعب. vomiting ممكن يؤدي إلى القيء. wound dehiscence in severe cases اللي هو بيكون التصاق في الجروح اللي بتصير داخل البطن. لو قلنا ايش النيرسينج انترفنشن اند مانجمنت اللي هو العناية التمريضية والعلاج لحالات الهيكب، اول شيء طبعا remove causes if possible، يعني نتخلص من الاعراض اللي بتكون سبب في الهيكب. when removal of cause لما تزول الاعراض is not possible او عدم ازالة الاعراض او لن نتمكن من ازالة هذه الاعراض remedies may include if appropriate، منا نخلي المريض ايش يعمل. have a patient to drink large glass of water، يعني بنقول له اشرب كاسة مية كتير او شرب الماء كاسة كبيرة، ممكن تؤدي لاختفاء الزقزقة او الزغطة. place a tablespoon of coarse granulated sugar on the back of patient tongue and have patient swallow it،
بنجيب معلقة مليئة بالسكر وبنحطها أو بنخلي المريض يحطها على آخر لسانه ويبلعها. يبقى ابتلاع كمية من السكر يؤدي للتخلص من الهيكب. administer a phenothiazine drug such as prochlorperazine اللي هو كومبازين، علاج الكومبازين يؤدي لاختفاء الهيكب، or كلوروبرومازين اللي هو الثورازين as directed. يبقى كعلاج ميديكيشن ممكن ياخذ الكومبازين او الثورازين. يبقى الاسباب الاولى اللي احنا نعملها كتمريض انه نخليه يشرب كاسة ماء كبيرة ويضع كمية من السكر على اخر اللسان ويتم ابتلاعها. العلاج الطبي ممكن ياخذ مادة او دواء اسمه الكومبازين او الثوروزين. introduce a small catheter into patient's pharynx، يعني بنجيب زي قسطرة هيك بنحط تصل لحديد الفارنكس البلعوم about 3 to 4 inches من 8 ل 10 سنتي. rotate it gently and jiggle it back and forth. بندخلها أو بنطلعها وبنحركها بطريقة سهلة وبسيطة بدون أن نعمل جرح للفارنكس نفسه. بتخفف من عملية الهيكف أو تنهي عملية الهيكف. For rare interactable hiccups an extreme procedure is surgical alteration of the phrenic nerve. في حالات المعقدة وش الإمكانية السيطرة عليها بيتم عملية اللي هو جراحة للفرينيك نيرف. يبقى الهيكب علاجها أو التخلص منها بصير عبر اللي هو شرب كمية ماء أو كاسة ماء كبيرة، ونضع ما يقارب من ملعقة طعام من السكر على آخر اللسان ونقول للمريض يبلعها. وممكن نعطيه اللي هو دواء اسمه الكومبازين والثورازين، وممكن ندخل قسطرة معينة كاثيتر معين في الفارنكس في البلعوم طولها من 8 إلى 10 سنتي، وروتيت بنحركها جنتلي بطريقة بسيطة بدون ما نعمل ووند أو جرح للمنطقة هاي. وفي الحالات النادرة بالنسبة للهيكابس ممكن نلجأ لعمليات بالنسبة للفرينيك نيرف. من المضاعفات الأخرى للمريض بوست اوبراتيف بعد العمليات الووند انفكشن اللي هو التهاب الجروح. كثير من الناس بتعاني من التهابات الجروح بعد انتهاء العمليات نتيجة انه ما بكونش فيه ستيرال تكنيك اللي هو الطريقة المعقمة بطريقة ممتازة للعمليات أثناء العمليات، أو بكون بعد العمليات ما تمش التعامل مع الجرح بطريقة معقمة، زي مثلا ما يكونش الغيار فيه معقم 100%، التعرض الووند نفسه لبكتيريا معينة اكتسبها من الوسط الخارجي المحيط فيه. لو جينا نتكلم عن الووند انفكشن بشكل أفضل بنقول ووند انفكشن are the second most common non-scomial infection، يعني اللي هو النوع الثاني من الانفكشن هذا اللي بصير عادة بصير بعد العمليات. The infection may be limited to the surgical site 60 إلى 80% or may affect the patient systemically. يعني الانفكشن وود انفكشن غالبا بيأثر على المنطقة وبيكون محدود في منطقة الجرح، بصير الالتهاب، يعني بنكشف عن جرحه بنلاقي في عنده بداية التهاب في الجرح. 60% أو 80% من حالات الوند انفكشن بتكون في نفس السايت في نفس مكان الجرح، لكن ممكن تأثر وتعمل تسمم بشكل سيستميكالي على باقي الجسم عند المريض، بمعنى انه لو التهب الجرح عند هذا المريض ممكن يؤدي الى حالة من اللي هو الالتهاب العام في جسم الانسان، وتبدأ تطلع مناطق تانية في جسمه يصير فيها انفكشن بعد الووند انفكشن. يبقى اكثر اشي بأثر من 60 ل 80% في الووند سايت نفسه بيكون محدود في منطقة الجرح، وباقي 80% 20% ممكن يأثر على الجسم بشكل عام ويؤدي لارتفاع حرارة الجسم، وأن المريض يقول لك أحس حالي أنا زي السخنان هيك وتعبان ويعمل فتيق ويعمل أمور
تأثر على المريض وعلى سلوك المريض وعلى قدرة المريض على التعايش مع المرض. الكوزز: drying tissues by long exposure، تعرض التشوز الخلايا ل operation on contaminated structures، يعني ممكن يتعرض ل infection داخل العمليات. gross obesity، السمنة المفرطة ممكن تؤدي للwound infection، التهاب الجروح بشكل عام. old age، الناس الكبار في السن ممكن يتعرضوا للwound infection. الكرونيك هايبوكسيميا، الناس اللي دايما عندها نسبة الأكسجين في الدم قليلة، وخاصة أمراض الصدرية اللي دايما بيعانوا من الربو والأمور هاي، بيكون في عندهم قلة في الأكسجين في الخلايا بشكل عام في الجسم، فبالتالي ممكن يكونوا أكثر عرضة للwound infection. and malnutrition، كمان الناس اللي عندهم سوء التغذية اللي بتغذوش كثير، عشان هيك بنقول المريض بعد العمليات يجب أن يتناول تغذية جيدة، وخاصة المواد البروتينية والفيتامينات والأملاح المعدنية، يعني يتناول الخضروات والفواكه والبروتينات الحيوانية مثل اللحوم التي تستطيع أن تساعد الإنسان في بناء الجسم مكان العملية أو مكان الجرح. related to an increased infection rate، يبقى malnutrition والgross obesity والold age والchronic hypoxia بكونوا أكثر عرضة للwound infection بعد العمليات أكثر من الناس اللي تانيين. يعني الشباب الفتيين بكون أقل عرضة للchronic infection، الناس النحفاء أقل عرضة، الناس اللي بتغذوا كويس وبيشربوا سوائل بشكل كويس وبتناولوا الخضار زي ما قلنا واللحوم والبروتينات والفواكه والفيتامينات، هذول بيكونوا أقل عرضة للإنفكشن. يبقى عشان نمنع الإنفكشن أول شيء لازم يكون عندنا ستيرال تكنيك أثناء غرفة العمليات، يكون عندنا ستيرال تكنيك في الدريسنج بعد غرفة العمليات، يكون عندنا في تغذية جيدة، وفي عندنا اللي هو الابتعاد عن النحافة، وطبعا give up smoking اللي هو الابتعاد عن التدخين بشكل عام حتى نمنع الwound infection. The patient on the flora is most commonly implicated in wound infection اللي يستفيد كوكاس أرياس، يبقى أكثر بكتيريا بتسبب اللي هي اللي بنسميها الفلورا اللي بتسبب الوند انفكشن اللي هي الستافيلوكوكاس أورياس. يبقى لو جاك سؤال صح أو غلط ممكن يجيك ستريبتوكوكاس أورياس أكثر بكتيريا بتسبب الوند انفكشن، بيكون غلط لأنه الستافيلوكوكاس. لاحظ فرق بين الستريبتو والستافيلو. ستافيلو كوكاس أورياس هي اللي بتسبب الوند انفكشن، أكثر بكتيريا ممكن تكون السبب في الوند انفكشن. الأذر common chlorides in wound infection include إشيريشيا كولاي، نفسه كمان في عندنا الإشيريشيا كولاي بتسبب الوند انفكشن، الكليبسيلا، الانتر باكتر أو انتروباكتر عند بروتياس. يبقى في عندي اللي هي الكليبسيلا والإشيريشيا والانتروباكتر والبروتياس برضو بتسبب الوند انفكشن، لكن الموست كومن بتكون الستافيلوكوكاس أرياس. الوند انفكشن typically present 5 to 7 days post operatively. يبقى الالتهاب في الجرح عادة بيظهر بعد تقريبا 5 إلى 7 أيام من العملية. يعني لو مر على المريض يعني 3 4 5 أيام أو عدى ال5 أيام الأولى بكون الوضع أسهل شوية، أو بكون الأمور مش واضحة أكثر، إلا الانفكشن ممكن يظهر خلال ال7 أيام الأولى من 5 ل7 أيام بعد العملية. الفاكتورز affecting the extent of infection include يعني العوامل اللي بتأثر في انتشار extent of infection تشمل إيش؟ يعني في هناك عوامل type, virulence and quantity of contaminating microorganism، نوع وشكل وكمية الميكرو اورجانيزم، الميكروب نفسه اللي بسبب لإيش الوند انفكشن، هذا له علاقة بانتشار الانفكشن. يبقى إيش نوع الميكروب، إيش طبيعة الميكروب، كمية الميكروب اللي بيأثر وبيعمل
الوند انفكشن هذا له علاقة في السبريد أو الاكستنت اوف انفكشن. presence of foreign bodies or devitalized tissues، هل في جسم غريب دخل التيشوز نفسها وأثر على الوند انفكشن؟ كيف جسم غريب؟ أحيانا مثلا وانت بتغير أو أثناء العمليات ظل جزء من الشاش البسيط داخل اللي هو الوند، تبقى رمين أي حاجة فورن بادي جوا، هذا بكون جزء أو بساهم في جزء كبير من الاكستنت اوف انفكشن، من انتشار العدوى أو انتشار التهاب في الجرح. اللوكيشن اند نيتشر اوف ذا ووند، وين الووند نفسه، لوكيشن موضعه، هل هو مثلا موجود داخل البطن، هل موجود داخل الصدر، هل موجود داخل الكلى، يعني مكان الووند نفسه. نيتشر اوف ذا ووند، طبيعة الووند، هل عمل عملية قلب مفتوح، هل عمل استئصال زايدة، هل مثلا عمل اللي هو زراعة كلى، هل عمل مثلا جراحة أنف وأذن. يعني المكان وطبيعة الووند له علاقة باحتمالية وقابلية أن يكون في هناك انفكشن عند المريض نفسه. يبقى المكان وطبيعة الووند اللي تم عمله له علاقة بالإيش الانفكشن. كمان من الأمور اللي بتؤدي للانفكشن اللي هي amount of dead space، المنطقة الكمية اللي تم جرحها، or presence of hematoma، أو ظهور اللي هو الهيماتوما اللي هي التجلط الدموي، الكتلة الدموية داخل الجرح، هذا ممكن تكون سبب مباشر في الوند انفكشن. immune response of the patient، طبيعة مناعة المريض، immune response، ردة الفعل عنده، قدرته على المناعة للبيشنت للمريض نفسه. presence of adequate blood supply to wound، هل بصل blood supply بشكل كويس للووند ولا لا؟ يعني هل الووند في blood supply في المنطقة هذه كويسة ولا البلاد سبلاي ضعيفة؟ كل ما كانت البلاد سبلاي ضعيفة في منطقة الووند كل ما كان ممكن تصير احتمالية الانفكشن. كل ما كان في good blood supply للووند اريا، منطقة الجرح، بكون القدرة على التئام وعدم التهاب الجرح بشكل أفضل. pre-surgical condition of the patient، مرحلة ما قبل العملية، وضع المريض إيش كان، عمره كيف كان عمره، مثلا هل هو اختيار 60 70 سنة نقول اختيار، ولا شاب 25 سنة 18 سنة. الالكحوليزم، هل بتناول الكحول اللي هو الخمور. دايبيتس، هل المريض نفسه عنده مرض سكر ولا ما عندوش سكر، لأنكم بتعرفوا مرضى السكر بيكون أكثر عرضة لالتهاب الجروح من غيرهم. الماليون نيوتريشن، هل طبيعة تغذيته، ممكن يكون شاب مش كبير في السن ومش الكحوليزم، بيشربش كحول ولا ناصح، لكن عنده ماليون نيوتريشن، بتغذاش كويس، طبيعة أكله سيئة، عايش على سندوتش الفلافل، من الناس اللي بتاكل يعني مقالي وبتاكل الفرايز، الأكل السريع هذا المقلي اللي فيش فيه فايدة، اللي بأثر على الصحة، مش من الناس اللي بتاكل البروتينات والخضار والفواكه والسوائل، يعني المشروبات الطبيعية، ما بشربش مواد غازية، ما بدخنش. هاي كلها من العوامل اللي بتأثر على الووند انفكشن. الكلينيكال مانيفستيشن، الأعراض اللي بتظهر عندي، أول شيء ريدنس، لحد ما تشوف احمرار في الجرح بتعرف انه هذا بداية ووند انفكشن، بيبدأ يصير في احمرار، وخاصة حوالين الغرز المعمولة، بتلاقي الغرز نفسها بدأت حواليها احمرار. اكسسيف سويلنج، في عندي صار هو تورم كثير حوالين الجرح، يعني الجرح بدأ يورم هيك، يعني بدأت مساحته تكبر وفي شوية ورم. تندرنس، من حد ما تخبط عليه، من حد ما تصيب جرحه بصير يقول لك والله يا دكتور او والله يا حكيم بيجعني كثير، من حد ما تصيبه بيجعني كثير. التندرنس، وخاصة مش في أول 12 ساعة، لأنه في أول 12 ساعة بيكون في ألم في الجرح، لكن المقصود بالتندرنس من حد ما تصيبه أنت هيك بعد مضي 24 ساعة على الجرح بصير في تألم عنده، فهذا من علامات الووند انفكشن. الورمث، لو حطيت بيدك وانت بتغير ولابس الجوانتي بتلاقي طبيعة الجرح سخن، في سخونة حول الجرح، يبقى الاحمرار والاكسسيف سويلنج والتندرنس والورم من المانيفستيشن تاعت الووند انفكشن. ريد ستريكس ان ذا سكين نير ذا ووند، زي ما قلنا في بتلاقي ايش، احمرار حوالين الجرح. لو جيت شفت الجرح بشكل طولي بتلاقي حوالين الغرز على طول الجرح في بداية احمرار. بس القيح
أو الصديد or other discharge from the wound، أو بعض الإفرازات اللي بتصير تطلع من الوند. بصير الوند كل ما تطلع بتلاقي الشاش امتلأ إفرازات أو بطلع صديد، هذا بكون إنه في عنده ووند انفكشن. تندر اللي هي تندر من حد ما تلمس الجرح، تندرنس ألم. large lymph node in the axillary region of groin or closest to the wound. يعني ممكن تضخم في الليمف نود، الخلايا الليمفاوية in axillary region، تمام، اللي هو وين في تحت الأباط or groin، نقول عند المنطقة اللي هي فوق المشعر، بتلاقي منطقة هيك زي اللي اتضخمت. هذه الغدد التهاب الغدد الليمفية أو تضخمها في أي مكان في الجسم، هذا يعني إنه في بدأ يصير عندي wound infection. closest to the wound or groin region or groin closest to the wound، يعني المنطقة اللي حوالين الووند بصير فيها تضخم للليمف نود، أقرب منطقة. يعني لو كان الجرح عند البطن بنحس إنه في وين صار تضخم؟ عند الغد الليمف نود اللي عند ايش؟ اللي عند مشعر البني ادم، اللي بتيجي عند الحوض، هذه المنطقه عند الفيمورال، منطقه الفيمورال. لو كان الجرح قريب من الرقبه بتلاقي تحت الاكزيلري صار في ايش؟ ليمف نود انلارجمنت. يبقى عفوا، المنطقه تضخم الليمف نود بكون قريب غالبا من منطقه الووند، زي ما كنا زمان العجاز يقولوا لما ينجرح الواحد من اصبع رجله يلتهب، كان قال لك وين عند المنطقة الفيمورال في زي هيك زي القل طلع، كان قال له عجاز باللغة يعني اللغة الخترية هذا حيلها، حيل الجرح. يعني ايش حيلها؟ يعني الالتهاب وصل للليمف نود، اقرب ليمف نود عند الووند هو اللي بصير فيه ايش؟ اللارنج. اظن وضحت المسألة. بصير فاول سميل فروم ذا ووند، بصير لما تيجي ترفع الدريسنج تشم رائحة كريهة، هذا دليل انه في باص وفي ايش؟ ديسشارج من الووند. generalized body chills or fever، مع التهاب الجروح بتبدا حرارة اللي هي البيشنت ترتفع، generalized body chills بيبدا يرتعش، وبصير عنده فيفر حرارة، بيبدا يسخن جسمه. يبقى من تأثيرات المانيفستيشن بتاع الوند انفكشن، تمام، اللي بصير عنده chills رعشة وحرارة. elevated temperature and pulse، الحرارة لو قستها بتلاقيها فوق 37.5 38.5 وممكن توصل ل 39 في حالات. والبلس بصير تاكيكارديا سريع، وبصير increasing pain from the incision site، بزيد الألم في منطقة ايش؟ الجرح. يبقى نلخصها بسرعة الكلينيكال مانيفستيشن للوند انفكشن: redness واكسسيف سويلنج وتندرنس وورمث حوالين الجرح، red streak in the skin near the wound، بصير لون احمر حوالين الجرح، pus or other discharge from the wound، بصير افرازات وتقيح من الجرح، بصير تندرنس وتضخم في الليمف نود القريبه من منطقه الجرح وغالبا تكون في الاكزيلري، وبصير عند فاول سميل فروم ذا ووند، بتشم رائحه كريهه من خلال الووند اللي بيطلع من الافرازات تاعته، وبصير تشيلز عنده رعشه وحراره وبترتفع حرارته، وبصير البلس سريع عنده، وبصير ألم كمان في منطقة ايش؟ اللي هي منطقة الووند نفسه بصير فيها ألم. عندي كمان النيرسينج انترفنشن. النيرسينج انترفنشن ايش ممكن نعمل؟ عناية تمريضية ومانجمنت. اول شيء بري اوبراتيف ما قبل العمليات، encourage the patient to achieve an optimal nutritional level، اللي هو نقول له بدك تهتم بالنيوتريشن تاعتك، يبقى تصل لمرحلة achieve تحقق او الوصول الى optimal nutrition level اللي هو المستوى الطبيعي من ايش؟ من التغذية. يبقى لازم تكون تغذيته كويسة قبل مرحلة ما قبل العمليات. enteral or parenteral alimentation may be ordered preoperatively to reduce hypoproteinemia with weight loss. يعني ما يصيرش عنده هايبوبروتينيميا، يعني ما يصيرش انخفاض في مستوى البروتين عنده في الدم قبل العملية، with weight loss، وما يكونش في عنده
يعني hyperproteinemia with weight loss to reduce hypoproteinemia with weight loss، يعني ما يعني تكون وضع البروتين عنده بشكل طبيعي، ما يخش مرحلة hypoproteinemia. reduce pre-operative hospitalization to a minimum to avoid acquiring non أو no nosocomial infection. يعني بدناش نخلي عفوا نخلاش المريض يقعد في المستشفى قبل عملية فترة طويلة. يعني مفروض يجي بكرة عمليته ينام قبل بيوم بالعملية، يتأكد على كل الفحوصات زي ما تكلمنا قبل هيك، كل الأمور اللي بتخص العملية جاهزة، التوقيع على العملية جاهز إلى آخره، قبل بيوم من العملية، مش قبل نايمه قبل يومين ثلاثة ويقعد أسبوع قبل العملية. هذا ممكن يؤدي انه يكتسب انفكشن عدوى قبل العملية. فاحنا بنقلل الهوسبيتاليزيشن قبل العملية، على الاقل تكون يوم واحد. في الاوبراتيف نفسه اثناء العملية بده يكون فولو ستريكت سترال تكنيك، يعني داخل غرفة العمليات يكون في سترال تكنيك جاي بشكل ممتاز. الاوبراتيف يعني داخل العملية throw out the operative procedure، وذلك من خلال sterile تكنيك في الاوبراتيف procedure، في اللي هو الاجراء الجراحي داخل العملية يكون في sterility، في تعقيم. when a wound has exudate fibrin desiccated fat or non-viable skin, it is not approximated by primary closure but approximation is delayed اللي هو secondary closure. يعني هذه العبارة بتقول انه لما يصير في اكسيديت، ازالة فايبرين او desiccated فات، شال جزء من الفات، جزء من السكن، non viable skin، هذه الشغلة غالبا الكلوجر بصير إلها مش مباشرة، بصير تسكير لجزء من العملية وجزء الآخر بظل مفتوح عشان إيش؟ يطلع إذا في درينج أو غيره يصير. يعني ما بتسكرنش كل الغرز، بتلاقي بعض العمليات مغرز يعني تقريبا من فوق ومن تحت من الوند، وفي النص حاطين اللي هو درين في النص ومش مسكرين الغرز. عشان هذا الدرين لأنه احنا شلنا شوية فايبرين وشلنا شوية فات وشوية سكن أثناء العملية، هذه كلها ما يتبقى الريميننج تبعها والديسشارج تبعها يصير يطلع من الدرين، يبقى من سكروش كل هيته. هاي مقصود بهذه العبارة. عندي بوست اوبراتيف اللي هو ما بعد العمليات. بوست اوبراتيف بدك تعمل كيب دريسنج انتاكت، يعني دريسنج يكون مباشرة موجود على الوند، مش مشزوح على شقة، يعني مش الوند في شقة والدريسنج مغطي نص الدريسنج والنص التاني مبين. كيب دريسنج انتاكت مباشرة. reinforcing if necessary، يعني ممكن نقويه ونخليه مثبت كويس until prescribed otherwise حتى يتم ازالته. use strict sterile technique when the dressing are changed، لما تيجي تغير على الجرح لازم تستخدم sterile technique، طريقة معقمة في الدريسنج. monitor and document the amount، بدنا نعمل monitoring يعني معرفة وفاهمين قديش الاماونت ونوع type and location of drainage، يعني هالدرينج اللي بيطلع قديش. والله بيطلع درينج كبير يعني بيطلع سوائل كتير من الووند او نسبة قليلة. طيب نوعها، نوع السوائل هذا الديسشارج، هل هي ثك يعني ثقيلة ولا اوز هيك خفيفة يعني تشبه المي الصفراء. and location of drainage، ومكانها من وين بتطلع، من نص الووند من جوا، عمال انت وانت بتغير كأنه بتكون زي حنفية طالعة بتطلع الجهة الديسشارج. هذا ما نكون فاهمينه. ensure that all drains are working properly، كل الدرين هذا احيانا المريض الدرين اللي بتركب له اللي هو بيقولوا عنه باللغة العربية بيكون فيه تيوب طالعة مثلا من البطن، وهذه التيوب عبارة عن يعني زي بربيش وطالع منه هيك زي باتل
سواء زجاجية أو بلاستيكية. زمان كانت قديم زجاجية، اليوم بلاستيكية. هذا الدرين بطلع منها من التيوب وبعبي في ايش، في الباك هذه، في الحقيبة. فانت بتشوف قديش كمية الدرين. يبقى مونيتور اديكوموند اماونت، كمية الدرين اللي بتطلع من خلال التيوب هذه اللي حطيناها، نوع الدرين، location of drainage، ونشور that all drains are working properly. كمان نشوف انه هذه التيوبس اللي بتطلع من البطن وبتملي في الحقيبة هذه او بتملي في الوعاء هذا اللي مدرج بكون مكتوب عليه 100 سي سي، 200 سي سي، 300 سي سي. هل البراميش موجودات شغالات، مش متنيات، مش مطعوج البربيش، الكمية اللي بتطلع بتزيد ولا بتقل، هذا كله بنعمل له تشارت وبتسجل. اليوم 23/3 نسبة الديسشارج من التيوب طلع تقريبا 70 سي سي او 100 سي سي. تمام. في كل شفت الصبح كان مسجل 100 سي سي، انا جيت استلمت المستشفى الساعة 2 بدي اشتغل من 2 ل8 المغرب، اخر النهار بسجل صار 130 سي سي، يعني زاد 30 سي سي معه. تاع النايت مثلا بدي يسلم تاني يوم الساعة 8 الصبح او 7 ونص الصبح، بيجي بقول وصل 200 سي سي درينج. بنعرف انه خلال ال 24 ساعة صار عنده تقريبا 200 سي سي. هذا المقصود فيه ايش، اللي هو الدرينج وحساب كمية الدرينج وايش نوع السائل اللي بيطلع من عنده، هل في بلد، هل هو سرس، هل في بيطلع بص، كله ببين وبتسجل هذا نوت وبتسلم من شفت لشفت، وبتم كتابته في الفايل تاع المريض اللي هو الملف تاع المريض، وبتسجل انه والله اليوم كذا كذا تم اخراج 100 سي سي من الدرينج، بكره كذا كذا، لحد ما يبدا المريض يطلع اقل من 50 سي سي في اليوم. يعني لو مر على المريض اقل، يعني خلال 24 ساعه طلع 50 سي سي 50 سم او اقل من الدرينج هذا في الباك المحطوطه، بنقدر نقول الطبيب ممكن يقدر يرفع الدرينج ونقول انه الوون بدا يصير دراي، وممكن ما يكون متعرض لايش، انه في ديسشارج وبس. البوست اوبراتيف كير اون ان انفكتد ووند، ايش بدنا نعمل في الانفكتد ووند بعد العمليه؟ The surgeon removes one or more stitches، بشيل غرزة أو أكثر من غرزة. separates the wound edges، بصير تحرير separate للwound edges لأطراف الجرح. and looks for infection using a hemostat as a probe، بفتح غرزة أو غرزتين بتلاقي الجلد ابتعد عن بعض، بستخدم اللي هو الهيموستات البروب، بضعه جوا وبشوف هل في ديسشارج، هل فيش في ديسشارج، هل في سرس، هل ما فيش في سرس. الكالتشر الوند انفكشن هذا لما بضع اللي هو الهيموستات بروب جوا، باخذ منه ايش، مسحه. يبقى كالتشر مزرعه is taken and sent to the laboratory. هذا البروب اللي حطينا فيه وشفنا فيه ديسشارج ولا شو، طلع المسحه منه، بنبعت هذه المسحة من راس البروب، بناخدها على المختبر to the laboratory for bacterial analysis، ويتحلل ويشوف نوع البكتيريا، لأنه احنا الآن نتكلم عن ايش، الانفكتد ووند. في صار عندي انفكتد ووند، في عندي جرح، الجراح بيجي بفك غرزة أو غرزتين، بدخل الهيموستات بروب هاد، بناخذ منه مسحة، بنبعتها على المختبر عشان نشوف إذا في ايش نوع البكتيريا ونحللها نوع البكتيريا. wound irrigation may be done، irrigation الغسل، ممكن يتم غسل الووند، مش بنغسله يعني بنحممه، بنجيب محلول ملحي مخلوط مثلا فيه بوليدين، بنضغطه داخل الجرح وبنعاود ندخله وننشف، ونحط محلول ملحي تاني وننشف لما يصير الووند ايش، نضيف او ناشف من جوا، او بنغطيه. have an septo syringe and saline available. septo syringe اللي هي سرنجة اللي هي لها بوز طويل، ممكن تكون 50 سنتي زي سرنجة التغذية، لها بوز طويل، بتكون معقمة، بنفتحها معقم، بنلبس جوانتيات معقم، وبنحط فيها صلاين محلول ملحي، وبنعمل بوشنج وفلاشنج وإريجيشن، تنظيف وتغسيل داخل الجرح، وبننشف كل حاجة وبنغطي الجرح. A drain may be inserted or the wound may be packed with a sterile gauze. يعني بعد ما نخلص عملية الشطف والدرينج والإريجيشن للووند، بنغطي الووند باكت ستيرال اللي هو شاش معقم،
تمام، اللي هو باي جوز او ستيرال جوز. نيجي نقول كمان عندي antibiotics are prescribed، ممكن نعطيه antibiotics. هذا الانتيبيوتكس على اساس يغطي اذا هناك في انفكشن او بكتيريا انفكشن. if deep infection is suspected the patient may be taken back to the operating room. اذا الالتهاب حاد كتير ومنتشر في كل الجرح ممكن نرجع المريض تاني لغرفة العمليات، يتم شغل معاه تاني في غرفة العمليات، ممكن ينفتح الجرح تاني ويبدو ايش يبدو يشتغلوا معاه في عملية تنظيف الجرح مرة تانية واستئصال جزء من الانفكشن الموجود داخل الجرح، بحيث لأنه بنكون هذا الأمر محتاج عناية أكتر في غرفة. نيجي الآن لموضوع اسمه wound dehiscence and evisceration. dehiscence مقصود فيها الطحن، والإفزريشن معناتها نزع. يعني لما يصير انتزاع وطحن للوند نفسه، يعني يصير جوا في نزع. المسببات تاعتها commonly occurs between the 5th and 8th days. عادة بصير نزع وطحن للأحشاء داخل الجرح في اليوم الخامس إلى اليوم الثامن من العملية post operatively. when the incision has weakest، لما بيبدأ يضعف الانسجن tensils، اللي هي تنسلز الخيوط تاعت الانسجن نفسه تبدأ تضعف. strength قوتها بتبدأ تقل. greatest strength is found between the first and third post-operative day. يعني أكثر شيء ببين قوة للعضلات وللتشوز إنه بدأت تلتئم في أول اللي هو يوم ولحد ثالث يوم تبدأ الأمور تكون فيها قوة وstrengthening للوند نفسه. chiefly associated with abdominal surgery. هذه عادة بتصير الأمور في عمليات اللي هي abdominal surgery، في العمليات اللي بتصير الكبرى في البطن، يعني مثلا عملية الأمعاء، عمليات اللي هو استئصال بعض أعضاء من داخل الجسم في محيط البطن، بتصير في نقول كمان استئصال جزء من الأمعاء الرفيعة أو الغليظة إلى آخره. This catastrophic، هذه الكارثة is commonly related to، اللي هو نزع وطحن الأحشاء، هذه بصير نتيجة حاجة معينة. catastrophic معناتها الكارثة. inadequate suture or excessively tight closure. يعني ممكن inadequate suture الغرز الغير كافية أو مش معمول غرز كفاية، تمام، or excessively tight closure أو ضغط الغرز بشكل كثير جدا، حزق الغرز على الآخر. the latter compromise blood supply، بتأثر على blood supply تاعت المنطقة اللي بتغذي الجرح، يبقى عدم وجود غرز كافية أو أحيانا ضغط الغرز لأكثر من اللزوم بيؤدي لعدم وصول الدم بالشكل الكافي إلى منطقة الوند، ممكن يؤدي لعملية طحن واحتشاء اللي هي dehiscence and evisceration of the wound. هيماتوماز وسيروماز، يعني ممكن الهيماتوما التجمعات الدموية اللي بتصير داخل الجرح، والسيروماز اللي هي يعني نفسها التكتلات الموجودة داخل الجرح بتؤدي لاحتشاء أو نزع أو طحن لهذه الوند تشوز اللي هي الخلايا تحت الجرح، ممكن تؤدي للهيسنس أو إفزريشن. برضو الانفكشن الالتهاب ممكن يؤدي للهيسنس والإفزريشن، أو يؤدي إلى الهيسنس والإفزريشن اللي هو الانفكشن الالتهاب بيأثر على عملية اللي هو التئام الخلايا وبتعمل لها ضعف وعدم التئامها بالشكل الطبيعي. excessive coughing، دائما المريض مثلا بعض المرضى قبل العمليات بيسألوا الدكتور بعملوا صورة شعر بيقولوا صار التهاب معك قبل هيك في صدرك، كحيت ما كحيتش، والهيكب والريتشنج والديستنشن انتفاخ، هذه الامور بتؤدي لنزع. كثر ما بكح بقول لك حسيت الجرح اتمزع اللي هو ديفيزريشن بصير. البور نيوتريشن،
فيش تغذية كافية للمريض نفسه قبل العمليات أو بعد العمليات، والاميونو سبريشن اللي هو قلة المناعة. يبقى من الأسباب اللي تؤدي للديهيسنس والديفزريشن اللي هي inadequate suture or excessively tight، يعني عدم وجود غرز كفاية أو الغرز ضاغطة على الووند أكتر من اللزوم بتمنع البلاد سبلاي بشكل كويس. هذا السبب الأول. السبب الثاني وجود هوماتومز والسيرومز، وجود اللي هو التجمعات الدموية والتجلطات الدموية داخل الووند نفسها. في هيماتوما بتلاقي لما بيجي الدكتور مثلا بخيط الجرح بخيره بتلاقي فيه كابيلر صغيرة مش مسكرة، لما بيجي بيفتح الجرح مش كويها بالمكوى تاع النار هذا الكهربائي، فبتلاقي الكابيلر الصغيرة هذه بتنز دم، بصير لها اوزنج، بتخر، تعمل هيماتوما، تجمع دموي داخل ايش؟ داخل اللي هو الوند. الانفكشن كمان، وجود الالتهاب الشديد داخل اللي هو الوند بيؤدي لعملية اللي هو الديفيزريشن. الاكسسيف كافينج، الكحة دائما بكح كتير، والهيكب الزقزقة والديستنشن والانتفاخ، هذه دائما برضو تعمل ديهيسنس وديفيزريشن للوند. المال نيوتريشن كمان، التغذية الغير طبيعية أو الغير كافية مع الاميونوسبريشن اللي هو عدم وجود المناعة. اليوريميا والدايبيتس ميليتس اللي هو المشاكل اللي هي البولية، ومشاكل كمان وجود الدايبيتس ميليتس اللي هو المرض السكر برضو بيؤدي له الديهيسنس والديفزريشن. وستيرويد يوز، وكثرة استخدام الستيرويد. زي ايش الستيرويد؟ اللي هو زي الكورتيزون، والمواد هذه ممكن تؤدي للانتزاع وطحن العضلات او التشوز الموجود داخل الموند. عندي بريفنتيف ميجرز، ايش الامور اللي بنعملها للوقاية في الامور هاي؟ apply an abdominal bender for heavy or elderly patient or those with weak pendulous abdominal walls. هدول الناس اللي عندهم ضعف في عضلات البطن بنحط لهم abdominal bender اللي بيسموها اللي هي الشبكة داخل البطن. اسمعوا عن حاجة اسمها شبكة داخل البطن. هذا الناس السمان الكثار والكبار في السن بنحط له اللي هو زي شبكة داخل الجرح عشان تحمي الابدومينال وول اللي هو جدار البطن من الداخل. encourage the patient to splint the incision while coughing. بنقول له لما تيجي تكح اسند الجرح، يعني جيب مخدة زي هيك حطها على بطنك، اسندها على بطنك وامسكها بين ايديك وحاول تكح وانت ضاغط على المخدة على بطنك خوفا من انه ينفتح الجرح وينفلت الجرح. monitor for and relieve abdominal distension، بدنا نخليه ما يصيرش عنده انتفاخ في البطن، يعني ما ياكلش اكل بيعمل فيه غازات، ما يعرضش نفسه لتيارات البرد عشان ما يصيرش عنده abdominal distension، لانه كل ما زاد الابدومينال ديستنشن كل ما زاد التأثير على الجرح، بحيث انه ممكن يؤدي اللي هو طحن ونزع احشاء او اجزاء من الووند او تمزقها، اللي هو بتقول لك الجرح تمزق من الداخل. encourage proper nutrition، قلنا التغذية مهمة جدا with emphasize on adequate amounts of protein and vitamin C. يبقى لازم يهتم بالتغذية، والتغذية هذه لازم تحتوي على كميات كافية من البروتينات ومن فيتامين سي. البروتينات معروف في اللحوم والبقوليات، والفيتامين سي موجود في العصائر مثل عصير الليمون وعصير الكرفوت والبرتقال والحمضيات، هذه بتساعد في التغذية الطبيعية وبتساعد في التئام الجرح. يبقى قلنا الناس الكبار في السن هذول ممكن نعمل لهم ابدومينال بيندر. قلنا بدنا نشجع المريض انه يسند الجرح while coughing عندما يصير عملية السعال. monitor and relieve abdominal distension، ما نعرضوش لتيارات البرد ولا انتفاخات البطن، وبالتالي ما يصيرش ضغط على الجرح وابتعاد وعدم التئام الجرح بالشكل الطبيعي. وانكارج proper protein أو proper nutrition with emphasis on adequate amount of protein and vitamin C، يعني لازم ياخذ كميات كافية من الفيتامين سي والبروتين.
عندي الكلينيكال مانيفستيشن، برضو الأعراض اللي بتظهر في هذه الأمور. dehiscence is indicated by sudden discharge of seroangiogenic fluid from the wound. الديهيسنس هذا قلنا اللي هو الطحن للخلايا، ممكن يؤدي لعملية في ديسشارج بصير من الووند. يعني لما بصير طحن للخلايا داخل الووند وانتزاع الأحشاء هذه بتترك وراها يعني سرس فلويد، بصير يطلع زي سائل أصفر يميل للإصفرار، هذا بيبدأ يخرج. كل ما لقينا في زيادة في كمية السائل اللي بيطلع هذا الأصفر من الووند، معناته في عنده هذا المريض اللي هو dehiscence and desiccation. تمام. The patient complained that something suddenly gave away in the wound. المريض بشكي بقول لك يعني في اشي حاسه انا طلع معاي من الجرح. complains that something بعض الشيء suddenly فجأة gave away in the wound، اشي زي اللي انتزع مني من جوا، اشي بيطلع، حاس انه الجرح زي اشي طلع منه. هذا برضو دليل على اللي هو adhesions و desiccation للجرح. In an intestinal wound the edges of the wound may part and the intestines may gradually push out. In an intestinal wound في الجروح الموجودة في الأمعاء the edges of the wound أطراف الجروح may part and the intestine may gradually push out، يعني ممكن يصير في خروج جزء من الأمعاء المتقطعة أو المتهتكة هذه إيش مع الجرح تبدأ تطلع، يعني كميات تحسها زي دهنية وكذا. observe for the drainage of peritoneal fluid on dressing clear or serosanguinous fluid، يعني ممكن تلاحظ انه بصير يخرج معاك اللي هو peritoneal fluid اللي هو السائل البروتوني بيبدأ يطلع ويظهر من الوند، يبقى من اثار الطحن والاحتشاء تاع الامعاء انه ممكن يطلع يعني بعض الريمينز، بعض البقايا من الانتستينال ووند، من الجروح اللي بتصير في الامعاء. تمام. تبدأ تظهر عندك وتطلع برا مع الجرح. بتلاحظ انه مع الدرين صار يطلع كمان اللي هو بريتونيال فلويد، يعني صار في زي سائل بروتوني او جزء من السائل البروتوني بدل يطلع في الجرح. يبقى احنا نلخص الكلينيكال مانيفستيشن اللي هي الادهيسنس اند ايفيزريشن للووند. نقول المانيفستيشن تاعتها dehiscence indicated by sudden discharge of serous fluid from the wound، يطلع serous fluid من الووند. البيشنت complains that something suddenly gave away in the wound، بقول لك حاس اشي تقوله بيطلع مني، ايش بتقطع وبيطلع مني. بنبدأ نلاحظ an intestinal wound the edges of the wound may part and the intestine may gradually push out، يعني بنصير انه الووند ممكن يبدأ يفتح معك وبتحس انه زي مصارين وبعدين يمكن يطلع من عندك gradually push out. يعني لو انفتح الجرح الكبير في عمليات الابدومن بتلاقي المصارين او الامعاء بتحسها بدأت تطلع. observe for drainage of peritoneal fluid on dressing، البريتونيال فلويد تبدأ تطلع، يعني اللي قلنا البريتون هو الحاجز ما بين الصدر والبطن. في حالة ما الجرح يفتح بشكل كامل ويبدأ عندك اللي هو الأمعاء وكانك لحظتها طلعت من البطن، بيطلع معها سائل البروتوني وهو عبارة عن سائل سرس خفيف، يعني يرى كأنه زي المية البيضة بدأت تطلع مع ايش من الوند. هيك بنكتفي اليوم ان شاء الله رب العالمين بهذه المحاضرة، على انه المرة الجاية ان شاء الله نكمل المحاضرة الأخيرة، بنكون احنا تقريبا خلصنا اللي هو المحاضرة الجاية ان شاء الله حنكمل عن نيرسينج انترفنشن والمانجمنت، وبعدين حنخش في السايكولوجيكال ديستربانسز حنشرحها. بعدين عندك اللي هو البوست اوبراتيف ديسشارج انستراكشن، يعني ايش ننصح المريض لما يطلع، انستراكشن تعليمات. تمام. وايش نعلمه شغلات يعملها في البيت بعد العملية. تمام. الاكل،
السليبنج، الووند هيلينج واهتم الجرح، الباولز، الباثينج شاورينج كيف يتحمم، الكلوثينج الملابس، درايفنج قود سيارته الى اخره. بنكون احنا تقريبا خلصنا اللي هي المادة اللي بين ايديك، واللي هي البري اوبراتيف والبوست اوبراتيف او البري اوبراتيف والانتر اوبراتيف والبوست اوبراتيف. هيك بنكون احنا خلصناها. المحاضرة الجاي ان شاء الله حنتكلم زي ما قلنا نوفي النيرسينج انترفنشن، لا اللي هو الهيسنس والفيزريشن. وان شاء الله بنكمل بقية المحاضرة المادة كلها، بنكون هيك خلصنا البري اوب والانترا اوبراتيف والبوست اوبراتيف. نأمل ان شاء الله انكم كنتم فهمتوا وتشوفوا المحاضرة وتفهموها جيدا وتستعدوا للامتحانات، وربنا ان شاء الله يوفقكم جميعا وبارك الله فيكم والله يعطيكم العافية، وربنا يسلمنا ويسلمكم من كل شر ومن كل سوء بإذن الله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.